صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع مزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى، فكم تيمني غزيل عقيقلي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا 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 وقد غدا مهرولي. والقود مالت طربا من فعل هذا الرجل، فولولت ولي ويلني. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل. وفتية سقونني قهوة كالعسل لي، شممتها بآنف أزكى من القرنفل. في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندن لي والطبل طبطبني. طب لي والسقف سق لي والرقص قد طاب إلي. شوى وشاهش على ورقص فرجلي، وغرد القمر يصيح ملال في ملالي. ولو تراني راكبا على حمار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل. والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل، والكل كعكع خلفي ومن حويللي. لكن مشيت هاربا من خشية العقنقر، إلى لقاء ملك معظم مبجل. يأمر لي بقلعة حمراء كالدمدمر، أجر فيها ماشيا مبغددا للديل. أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبل. أقول في مطلعها صوت صفير البلبل.